واخيرا الدراري، اشرف حكيمي غادي يطلق من الزوجة ديالو اللي هي هبه عبوك بواحد الشكل اللي هو رسمي. هبه عبوك قالت لاشرف حكيمي غادي تعزل ما بين جوج الحوايج، واش انا ولا الام ديالك. ولكن اشرف حكيمي دري vraiment درا ديال الرجال، يعني اختار الام ديالو شنو على الزوجه، لحقاش اصلا الزوجة ديالو ما كتحملش الام ديال اشرف، والام ديال اشرف راكم شفتوا في المونديال يعني كتوقف مع الولد ديالها وكتساعده. وشوفوا غير على تعنيقه عطات لولدها امام اوروبا. اوروبا ما كيبغيو داكشي الاخوان، يعني وكان اشرف عنق في ديك اللحظة، يعني عنق الزوجة ديالو بديك الطريقة وكان راهم فرحانين باوروبا. ولكن منين عنق الام ديالو ما بغاتش الدول الاوروبية، ما بغاوش، لحقاش اصلا الدول الاوروبية ما كيحملوش الاسلام. ولذلك اشرف حكيمي شنو غادي يطلق من مراته بصفة رسميه، يعني ما غاديش تبقى مراته، اصلا هي كبيرة عليه ب 12 سنة واشرف راه مازال صغير بحال عنده 24 سنة. من الاخوان هذا la vidéo ده غادي يوصل لاشرف حكيمي، لحقاش حنا vraiment مغاربة رانا خوتو وحبابو وغادي نوقفوا معاه في السراء والضراء وديما معاك اخويا اشرف. ونتمنى هذا la vidéo تفرقع بال partage الدراري، والمغاربة كاملين كيبغيو اشرف وغادي نساندوه وغنساعدوه ماديا ومعنويا وغادي نوقفوا معاه. وهنا في ال social media غنوضوا الروينه البلباله. اشرف حكيمي شنو غتبان البراءة ديالو ان شاء الله. نزلوا التعليقات الدراري وصلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم وفرقوا على هذا la vidéo هذا بال partage.